ركز معي، خذ نفس. العمل تحت الضغط وأثناء الهجوم تستمر بدور الصحيح للإعلام المهني. استعد. نحن رفعنا علم الأردن. شوف أقوى البرامج. سلام على الزلام وقاع المخطوفين. ببساطة اشترك في قناتنا عبر اليوتيوب لتشوف كل شي جديد.